أبتنا إنجليز عنحتو فرانكلين أبو زحات زرربات يساتف نبره أبالات استفلاليا ساينساويان محبرات والنبره أكسفورد يونيفرسيتي بتزبر كتو ساينساو فتراتاتو ناي كبر دكتوريت هاو فرانكلين كاب إنجليز نا بنسلفانيا دحر مملاسو نقل أوان أفو قبايا بيت مخلو قينو كوان تقلقلة نا إنجليز حيال سدرابيت زنبرا سدرابيت بين دقفتو زخانو بولوتيكينيات هاتقن نفرانكلين نمندت نازة تفح حسابي زلو إيلوم بزبقسو وغسواس أبتاز قد عامت مالت أبشحن شوعات تميت نسان 4 عامت مرات أبت بيت مخرز نبرو وانبرح دقو بدحر زي تدقافيو زخانة بارتي نفرانكلين دقمين بلندن سددو فرانكلين أبقداسنت ناصنت زنقزاتات زلو مرقسي بنتصور يزارب نبره أبشحن شوعات تميت نسوان حموشان عامت مرات فرانكلين ناو أمريكا ملسن كله ثورة أمريكا تفنجيرو أبقلقل بوتاتاتون وقي يكاير نبره بيت مغرب بنسلفانياون وكيل هاجراو بيت مخرن خون بملو دمسي مرزو تزغدو حدشات تحاسبا سني قزخيد زنبره بنجامين فرانكلين ناو أمريكا مستملسة دحرق العامتات نعب فرنسا تجمره نمودات أجزي أبشحن شوعات تميت سمانين حموشن ناو أمريكا دحر مملاسو فرانكلين مرح جزات بنسلفانيا خوينو بملو دمسي تمرسه خد منقص أمريكان مراز قبر زنبره أخيباتات دما بارنت مقوام مدر أسمع بنجامين فرانكلين أما بل 79 عامتو أبشحن شوعات تميت سمانين حموشن نختماتات بنسلفانيان بوستنن نفس وكفن 4400 دولار دحر 300 عامتات مس ولدو خقبلو إلو قدفله قبل قاحن كالو نعوز مسلو ولدات توسيخو أبشحن 990 عامة مرات ورشا بنسلفانيا 1 مليون دولار ناي بوستن دما 5 مليون دولار بزحف فرانكلين بريزيدنت بنسلفانيا خوينو أبتن مسرات أمريكا زقبر زنبرا أخيباتات بمستاف مدراب زسمعلو زنبرا غزي عدميو دفيو أريغو نبره مس أرغان تتاحيزو حمامي قاتو نبره 17 ميازيا شحن 790 عامة مرات أب مبل 84 عامتو خبز عالم بموت تفليه أبسنا سرعة قبروس استرخبه بز حزبي 10 شح يبتصح نبره نسرحة مذكرن بنجامين فرانكلين زرزير كان مغلاز أزو يا شغاري استفلاليو دلدلات مراكب محبراتن كالئن بسمو تسيملو أمنا ميت باتيرا أمريكا مسلو تغريزو يركب እቲ ፕሬዝዳንት ኣሜሪካ ኮይኑ ዘይፈልጥ እንኮ ፕሬዝዳንት ኣሜሪካ ዝብል ቅጽል ሰሞን ተዋህቦ ቀንዲ መበገሲ ሓሳብ ሕብራት መንግስታት ኣሜሪካ ምስ ምዃኑ ተተሓሒዙ ናይ መጀመርያ ኣሜሪካዊ ብዝብል ቅጽል ስም ይፍለጥ